السلام عليكم. الأعضاء المكتب السياسي. السلام عليكم. هكا السي كمل هادشي. نديرو شوية شوية. غير كمل سامحيني. هذا هو الوسط ديال المدينة. ديال المدينة كامل. والناس اللي احتاجيناه هذا هو الوسط. نعم سيدي. تماما. كلمة ترحيبيه، تفضل استاذ ترحيبيه. تشرفنا زيارتكم سيدي، ونيابة عن المكتب المحلي للحزب يجدد الترحاب بكم السيد نور الدين الفايدة المنسق المحلي بجماعة الناظور. مرحبا. إذا سعيد جدا بالتواجد ديالي في هذا الإقليم ديال الناظور، ومعتز بهذه الإنجازات اللي قام بها المنسق الجهوي في هذا الظرف الوجيز اللي تمكن باش يستقطب واحد العدد هائل ديال الطاقات وديال الفعاليات باش تخرط معنا في هذه السفينة ديال التنمية اللي كتعرفها المنطقة ديال الناظور. منطقة الناظور اللي كتعرف واحد النهضة تنموية كبيرة بفضل العناية الخاصة ديال صاحب الجلاله الله ينصرو، اللي كان هو الرائد ديال واحد العدد ديال المشاريع الهيكلية الكبرى اللي مكنت منطقة الناظور باش تعرف واحد التطور اقتصادي واجتماعي هائل اللي معترف به الآن وطنيا وكذلك دوليا. اللي شفنا المنطقة ديال مارشيكا والطريقة باش طورت المنطقة ديال الناظور بكاملها. الخصوصية ديال مارشيكا أنها ساهمت في هيكلة واحد المنطقة اللي كانت منطقة غير مريحة في المنطقة ديال الناظور. هذاك البحيرة ديال مارشيكا اللي كانت نقطة سوداء في المنطقة ديال الناظور بكاملها، واللي أصبحت الآن مفخرة المنطقة بكاملها. وسبق لي أني تلاقيت مع الأطر والشباب اللي كيشتغلوا في مارشيكا، وكلهم أبناء هاد المنطقة، وكلهم كيفتخروا وكيعتزوا بهذا الشيء اللي كيدار في هاد المنطقة ديالهم، وكيفتخروا لما كيستقبلوا الناس من خارج الناظور، أما اللي كيجيو من المدن المغربية ولا حتى الجالية المغربية الكبيرة اللي موجودة الآن خارج الوطن واللي كترجع العطل ديالها هنا في الناظور، وكيكونوا هما فخورين بتقديم ما ينجز في هذه المنطقة ديال الناظور. فخور جدا كذلك أن الحزب ديالنا ديال الاتحاد الدستوري يسترجع شوية المكانة ديالو هنا في هذه المنطقة ديال الناظور بفضل هذه المجهودات اللي كيقوموا بها الإخوان ديالنا. حزب الاتحاد الدستوري اللي كان متواجد في سنوات عديدة قبل، ولكن اللي كيحاول أنه يرجع الآن ويساهم كذلك في التنمية ديال هذه المنطقة. بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكر الإخوان الأمين العام ديال الحزب اللي جعلنا الإقليم الناظور، واليوم شرف لينا اللي الاتحاد الدستوري اللي رحنا كنتواجدوا كمنسق إقليم الناظور. الحمد لله رحنا اليوم حلينا ثلاثة المقرات، يعني مقر إقليمي يتواجد بسلوان، والمقر المحلي ديال الناظور، والمقر المحلي ديال العلوي. والوقت ما تسمحلناش يعني في نهار واحد غادي نقدو. تبارك الله راه خدمنا، كاينين المفاجآت غادي يكونوا ان شاء الله. كاين مقرات، يعني عندنا لحد الان 9 المقرات في الاقليم الناظور، كل جماعة عندنا فيها مقر. وان شاء الله في الوقت ديال 3 شهور يعني درنا مجهودات باش نخدموا الاتحاد الدستوري. وحنا كما كنعرفوا في اقليم الناظور بغينا التغيير، بغينا الوجوه الجديدة، وبغينا يعني الحمد لله الحزب الاتحاد الدستوري انضمينا عنده باش نخدموا اقليم الناظور. ونكونوا تمازيغت. تمازيغت نمشي نشكى الامين العام غنمشي غير اقليم النظر نهار يجي نهار مقران، يعني منازم المقر النظر المقر اقليمي النظر المحلي نازم لسروان مقر اقليمي نازم عاروي. والحمد لله غنتسعى جماعات، يعني كل مشان رئيس نازم المقر، يعني المقر في قياس المارة وليني وتسمح بالوقت كيج النهار انا ويا غتسعى، يعني كل مشان خصيش 9 2 الاخوان نهار وغاسن ادفون ثورات غان مازال غان ثورات تزافاس ما يمكنش، يعني غادي النهار يجي المارة منيا. ولكن الحمد لله نمشي نتقن مجهوداتنا ان شاء الله غواني رمضان اخا نضيف رمضان الصحة والهنا ان شاء الله والعافيه، يدوز رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نكملوا على المسيرة ديالنا ونحلوا المقرات اللي كاينين تواجدوا في اقليم الناظور. وشكرا.